الى يجيبونه الي، الى ما اصلي صلب الجدر وظل عاين عليه واخلي يوم بطوله هو تذابك بالجدر. جاسم مجر اللي بخيتاوي ها بشرفي خايب بطرقعة اللي فتكام وداعت عمري. يا دعوشي. خايب يا دعوشي، طول لك عمر بشرف محمد، من كون جعل ابني بيطالب وياكم همه، خايب ولا نخلي منكم نفر. بشرفي للسعودية وراكم، خايب عمي تركيا ومناوش تركيا، خايب حتى خايب تروح، خايب خايب تروح، كاذب عليكم دواء وقطعكم قطع. خايب عمي، شو اسمه؟ تو بني دواء يذبون علي. خايب عمي ولا شو اسمه؟ ابغى وش اسمه، اللهم هالقصير بخشم ولا خايب هذا برزاني. خايب صاحبنا العبادي، العبادي. لا، العمر العمري. وين العامري؟ إيه. العامري بس وصلها. العامري بشرف محمد الا ما يشوفون عين السبع حمراء ما يصير، ياذب عليهم بنزين، ياذب عليهم نفط، يا تركبوني وبطياره وذب عليهم نفط اللي موصل. شو تقول العامري؟ احترق بابوي، حطونا بالكوتر ولا اذب البراميل دفع هيك برجلي. شو تقول؟ سألت روحي رقبيها. كون يقول كون هاي الحادية مال المقاومه. ما اعرف ارمي بالحاديه، درفع براميل. ترفع درامات. هو عيب بالحرق. هيك وهو بها دفع. بالحرق، هو بالحرق، انا قلت. العامري. يسوي دهب. سو لكم على سخطه بلا يادي، ها بلا يادي سوي. صولة يسوي. صولة العباس ابو فاضل. ها بعد روحي. شو تقول؟ لا، العمري. العمري هذا بيتنا خاش والفرطوس والفريجات والبوعلي، والله حول قادة قوة بدر، خاب خذوا كاس عليهم، خابتك.